لهفي له إذ رأى العباس مجندلا. لهفي له إذ رأى العباس مجندلا فوق الصعيد سليبا عافر البدن، نادى بصوت يذيب الصخر يا عضدي. شلون موقف الحسين ذاك اليوم؟ نادى أخي عباس من لليتامى والنساء بعدك، نادى بصوت يذيب الصخر يا عضدي ويا معيني ويا كهفي ويا سندي، ضاق الصدر يا حسين يا در، ارخصنا اهد على القوم وامطر، واخذ ثار عون وثار الاكبر، وخلي الخيل بالروس تعثر. ايش قال للحسين؟ آخ آخ يا أخويا وين تريد يا حماي بيتي، أنا مجاتي المتروسة ثنيتي. أبو فاضل يا أخويا نزل هسه الدمع بلل لحيته، أخاف أن بيك تتوسع بليتي. ويسولف أبو فاضل، يسولف على الحسين، فدو روح دمعتك، إي لا تبخل علي. الحسين ايش قال له؟ احكي بهداي، احكي بهداي خويا لا يسمعون، زينب والعليل بحاله شلون. خويا ترى انا اتحمل، بس زينب والعليل ما يقدرون على فراقك. احكي بهداي خويا ولا يسمعون، زينب والعليل بحاله شلون. على فراقك يا خويا ما يقدرون، وبغيرك جفاله عيب يرضون يا ابن امي. ابو فاضل ايش قال لي الحسين؟ قال له خويا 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 خويا، قل لها يا زينب راح للماي للماي، يملي الجود هسه وبالعجل جاي. قال له الراي رايك يا ابو الراي، بس ملچوم قلبه بمشيتك هاي. الله اكبر. والله ما اعرف اقرا، والله ما اقدر اقرا، والله تخنقني العبره وبس ابكي بعد ما اقدر اقرا. آخ آخ. رجع الحسين شافته زينب، شفت بيك يا قلب اليوم شماتك، شفت بيك الهجر فت الجبل، صبرك ابو علي يا اخويا. قالت له شفت بيك اخويا يا اخويا احوال المفارج، شفت بيك جيتك مال واحد ما يتخيل. شوف اللي يموت ابوه، اللي تموت امه، اللي يموت وليده، مو مثل اللي يموت اخيه، ينكسر ينكسر. الحسين من طاح علي الاكبر فلان فلان ما قال انكسر ظهره، بس من طاح ابو فاضل انكسر ظهره، انتهيت بعد. لذلك زينب ايش قالت له؟ جيتك مال واحد ما يتخيه. هذا اللي يموت اخيه الظهر بمواصفات اخوانا. آما يا أخ، الولد يطلبون من عنده هاي الطريقة. آخ وعاضه شف حيل صفقنا، وعاض الأخو جاب يشبد لنا، وعاضه وعاض أحزام تريد دنيانه، وعاضه وعاضه وانا مال اخوي الحق علي يا ابن امي. ترى وانا مال اخوي الحق علي. راح الحسين للمشرعة، انشدك يا شريعة وجاوبيني، انشدك عن اخوي شلع عيني، وعلى جفوفه وجربته تدليني، يكض سيفه اريدنه ويجيني. ايش ياخذني يا خويا، ايش ياخذني يا خويا لليتيمات، وانا بان الزمان وياي هدمات، شلون اقدر واقول بالبطل مات. اوه عميانة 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 على الخوان عيني. بويا بعد وين نروح انا وياك؟ الزينب من رجع الحسين، اريد اقرا لك بهاي الطريقه. قالت له ابو علي شني مكسور مهضوم خويا، شلون لقيت اخيك؟ قالها بالمجالع يا بنت امي لحقته، اريد اخوي يلحقني سمعته. ما قاري لك هاي الطريقه، انا ما قاري لك هذا الطور. قالها لقيته يجالع بالمجالع يا بنت امي لحقته، اريد اخوي يلحقني سمعته. اريدك تون تون. وحزام الظهر يما نزعته، سهم الفراق ظل خويا ابن بنته. الله اكبر. دخلنا الكم قلبك، خلى الكم قلبك، احنا عرب واحنا عرب. خلى الكم قلبك بهاي الابيات للشاعر مصطفى خزعل المحمداوي. شو يقول؟ ايش قالت لزينب؟ قالت له ابو علي اخويا اذا ما يم اخوته المفرد يضيع. المفرد يضيع، اي والله. اذا ما يم اخوته المفرد يضيع، غدار الزمن للشام تبيع. اخوي بلا زتت وبغير تشيع، وانا روح تريد وياه توديع يا ابن امي. ايش ترديني يا زينب؟ قالت له اخوي خذني للعلقم وخذني للمشرعه. ايش قال الحسين؟ يكون ادرى عدل والله خذيتك، انا اكون ادرى عدل عدل والله خذيتك، لكن خويا يست منه وجيتك. يظل الى عمود اليوم بيتك. اي خويا اي خويا. الله اكبر. يلا خل اقرا لك هاي الطريق. احنا من عادتنا العرب شيخ العشيرة اذا يموت له واحد زين، وخاصة اذا اخوه عضيده، يجفي الدلال. مو شو يقول الشاعر هذا الزيداوي؟ وطلبوا هالطريقة العلوانية الأخوة أيضا، أنا خادم الشباب. الحسين إيش قال بالله؟ قال شفيا دلال اليوم، الدلال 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 اليوم عالعباس جفين، خلص حيل الاخوي وذاب، خلص حيل الاخوي وذاب جفين. بعد شرجن يا طلايب حيل جفين جفين، مشت كان اللي يرد العال بيه. اريد الونه والله مشال كان اللي يرد العال. اي والله العال بيه. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لنا حايرة وادعى شلون بالله، وحسين اروح الا شقله شقل الحسين، التم علي الضيم كله، صعب الخلو عاف خله. الله اكبر. ارد اقرا لك انا على كيف وانت براحتك بشي. عباس دنق واعتناله، وحسين شافه ومشاله. قالهم عباس عرفه من خياله، يا كربلاء سوت بحاله يا ابويا. عاين عليه حسين وتحسر، وقال له صعب فرقاك ما اقدر، وقلب الصخر لو بجى وينطر يا ابن امي. آخ آخ، ذب العمامة ذب العمامة ودنق حسين. ذب العمامة أنا أريد أوقف لأبو فاضل، يستاهل أبو فاضل بخدمته وبخدمتكم. ذب العمامة ودنق حسين، وعباس قام وشم مرتين، وفاضت لحيته بدمعة العين. أنا أتقرب يمك أريد أسمع بواكيك. آخ آخ، حسين يبكي وسيفه ذبه، وعباس قام براسه حبه، وحسين حط قلبه على قلبه. قال له إلي يمك فرد طلبه، عبد الله ما يجيب شربه. خويا يا الكلك محنة ومحلى ملقاك، بعدها يا اشوفك واقعد وياك، بعدها يا ما مات اشوفك واقعد وياك، ولا مر على بالي ابد فرقاك يا اخويا. وداع خير وداع خير. قال له ابو فاضل خويا قبل لا تطلع روح لخيتك زينب، اخيتك زينب هاي مهضومه مكسوره. اول ما دخل على زينب شافته زينب، لما شافت ابو فاضل قالت لا ادري هذا الوداع الاخير خويا. قالت لعباس يا كشخة خواتك، يا كشخة خواتك، وياك نمشي وش حالاتك يا ابن امي. خويا وياك نمشي وش حالاتك، والسيف لايق ويعباتك. ابو فاضل ايش قالها؟ اوي اوي انا ماشي انا ماشي يا زينب، لا تعتبين لا تعتبين، تشلعين قلبي ليش تبكين، بهدايا زينب من تونين يا اخويا. اي بويا يا بويا والله تستاهل الدمعه ابو فاضل، انت والنعم منك. اول ما طلع ابو فاضل عاينت علي زينب قالت له الله وياك الله وياك، موت بطيغاتي يا كشخة ضعون وحالاتي. خويا عد من نظل انا وخواتي يا ابن امي. آي ما خنا من الضيم ما شيل انعبات ابو فاضل يا خويا. الله يساعد قلبك يا مولاتي. بعد قالت له إلك نية ترد لا هاي هي الأخ لا راح يكسر ظهر خيه. وصبان يا عيوني على الخواين، صبان يا عيوني. بعد يا ابويا راح يجيب الماي، احتوشوه من كل جانب. صاحبي أعلى صوته، تخوفوني بالموت؟ لا أرهب الموت إذا الموت لقى، حتى أوارى في المصاليك اللقى. إني أنا العباس أغدو بالشقى ولا أهاب الموت يوم الملتقى. الله أكبر. ملأ القربة، شوف خوة أبو فاضل، ترس الجربة وأراد أن يشرب، قال يا نفس من بعد الحسين هوني، أنا أشرب والحسين عطشان، رقية عطشانة، سكينة عطشانة، زينب عطشانة، أفا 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 وأنا أخو فاطمة على قولة السيد، أنا بن علي بن أبي طالب أشرب وأخوي عطشان. هاي الخوة، هاي الخوة، هاي الخوة، مو أطعن أخوي بظهره، هاي الخوة. أموت وما أشرب الماي إلا يشرب الحسين. دب الماي وشال الجربة وراح. احتوشوه من كل جانب، امتلأت سوح القتال بالرجال، قاتلهم كما يقاتل علي بن أبي طالب سلام الله عليه. قطعوا يده اليمنى، يا نفس ما لك علاقة. قطعوا يده اليسرى، يا نفس لا تخشي من الكفار، وأبشري برحمة الجبار وإن قطعوا ببغيهم يساري. فصلهم يا رب حر النار. وهو يمشي وإذا بسهم في عينه اليمنى، ما توقف. سهم ثاني في قلبه الشريف، ما توقف. السهام الرماح تتراشق عليه من كل جانب ومكان. تخيل إخواني، ما توقف مولاك أبو فاضل. لكن اجى سهم وهنا المصيبة، وقع وين؟ وقع بالجربة. ظل واقفا، قال إذا الماء يتبدأ المن رايح بعد، المن رايح بعد للحسين، أنا ما أروح. الماء يتبدأ، أنا المن جاي، أنا جاي أجيب ماي الرقية السكينة الزينب. هسه واقف أبو فاضل، اجى ملعون من خلفه صاحبي أعلى صوته، يا عباس أين شجاعتك وأين بطولتك؟ وإذا به يضرب الإمام على أم رأسه، ميز وقاف عاف العمر من ساسه، وين وياي رايد مماته ولا غدر نوماسه، طروا بعايا مود الضغاين راسه. أين الصارخون وعباسه وإماما وزيدا؟ وإذا بالحسين يأتيه مهرولا، يا هذا أمهلني فواق ناقة، أنا أريد أودع الحسين. يا الواقف علي شو تريد مني؟ لا توقف علي روح عني، لما يجيني حسين خلني. ايش قال له الحسين؟ انا حسين، انا حسين يا عباس حاجي، وظهر انكسر يا ابن امي عليك. يقول الحسين راد يشيله، راد يحمله للمخيم. قال له اخويا وين موديني؟ قال له للمخيم. قال له ما اقدر. ليش ما تقدر اخويا؟ قال له ابو علي اخويا تدري العتب يا حسين شتال، وانا ما جايب امي للعيال، وانا متانيتني كل الاطفال يا ابن امي. في هذه الحال فاضت روحه الطاهرة إلى بارئها. أين الصارخون وعباسا وإماما وزيدا؟ أنا أقول وزينبا وحسينا، شلون حالك يا زينب؟ رجع الحسين أبيات الدعاء للمخيم. إن يالك تجري لك دمع الليلة. إي والله يا أخويا حسين يا عباس وينه، يقلب الدمع زايد ونينه. خويا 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 حسين حسين شو رديت وحدك، اشوف انحكى عن عباس عندك، جاوبني على خيك من نجدك. الله اكبر. يلا اريدك تون وياي هاي ونة الدعاء. ايش قالها الحسين؟ يا زينب راح اخوي كان هيبه، ويا فرقتي الخوة مصيبة. ونت الدعاء قلت لك ويا فرقة الخوة مصيبة، أنا مثل عباس خويا منين أجيب. شالتيتها على علقمي عليك العباس تون وياي، قالت له الله وياك مو تقطع الجية، من تروح لا تبطى علي، خويا من تروح لا تبطى علي، قل له ترى مو هاي هي. الله أكبر. مصيبة أخيرة. العباس من طلع أكو بنية عند الحسين اسمها رقية، كلكم تعرفونها، عزيزة الحسين، وقالت له عم عباس أنا أريد أمي عطشانة، ترى بنية عمرها 4 سنوات. لما سمعت بعمها أبو فاضل جاي اجت لأبوها، ها أبويا وين أبو فاضل، وين عمي، شو ما جاب للماي؟ الحسين قالها ابنيتي عظم الله أجرك بعمك. قالت لي يعني مات عمي؟ اتوجهت للعلقم قالت له يا عم صالح الله ما ردت ماي. يا عم صالح الله ما ردت ماي، أنا ردتك بس تجي وتسالف وياي. الله أكبر. ترى عالبال خطرت لا اجت اي تهت لا وين وجه وين مكفى. إلهي.